le sembra la mia obsessione. Squadra mitica, curva magica, dammi del cielo che mi seguo sempre piena. بتسلم فيك روحي حاميك، فرحة كبيرة جينا احكي عليك نشفت ماضيك. مشيت الليل سكنة في منيك، طب ناحيتي بخاطرك انتي اكتر هالشي. تفديك بدمي وليدو اموري، grandi passioni. Segna le blu, sembra l'amor, mia ossessione. Squadra mitica, curva magica, dammi del cielo che mi seguo sempre piena. بتسلم فيك روحي حاميك، فرحة كبيرة جينا احكي عليك نشفت ماضيك. مشيت الليل سكنة في منيك، طب ناحيتي بخاطرك انتي اكتر هالشي. نفديك بدمي. حب القلوب معروف في الحومة، عولة لبدينا والناس المغرومة، ومع الشمعية والدنيا خديته ما فهموا ويلو، قالوا شني حياته. Mi amore, mi amore, mi amore, mi amore. حبي ودرامي اللي كاين ليك، شعبنا نقدر نسلم فيه.
بدمي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين متتبعي البرو كلوب، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مباراة القمة بين النادي الرياضي الصفاقسي والترجي الرياضي التونسي اللي باش تخرج بعد لحظات نظرا لمشكل الكونكشن. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم اعزائي المشاهدين بعد مشكل الكونكشن اللي صار في مباراة القمة بين النادي الرياضي الصفاقسي والترجي الرياضي التونسي. مباراة كما قلت قمة اعلى الترتيب بين زوز فرق اللي متواجدين في المركز الثاني. نحكيو على الترجي ب 21 نقطة والنادي الرياضي الصفاقسي اللي موجود في المركز الرابع. النجم الرياضي الساحلي ثلاثي محور الدفاع ادم الشرابي، يوسف شعبان وامير الاشهب. قدامهم دو بيفو اللي هما ياسين فوركا واحمد مرزا. قدامهم كما قلت حمزه بن ابراهيم، حمزه مدريدي كريجيسور. على اليسار احمد دريره، على اليمين عزيز. والثنائي الهجوم نلقاو كل من خالد خليفه واكرم شنيور. بالنسبه لتشكيله الترجي مازن في حراسه المرمى الحبيب فيرجيل فان دايك واماره في محور الدفاع. قدامهم كل من سلاح وضرب. وحسن ساسي هو محور يعني روشيستا في الماتش هذا. على اليسار وسام، على اليمين نلقاو زرقاء. وثنائي الهجوم سانتوس ومعاه وليد. 10 دقائق لعب في هذه المباراة، النتيجة ما زالت 0-0 بين الفريقين. باش تكون الكلمة الأخيرة في هذه المباراة، مباراة القمة كما قلت. تمشي كرة عند النادي الرياضي او عند الترجي الرياضي التونسي مع سلاح يحافظ على كورته، يهز الكرة على الجهة اليسار مرة أخرى. سلاح عنده الكرة الآن، يلعب الباس مع بابو في اتجاه سانتوس لكن مقطوعة من آدم. مرة أخرى عند زرقاء، يلعب الباس مع وسام، يصوب والدفاع يدخل مرة أولى. مرة ثانية حسين، برافو الدفاع النادي الرياضي الصفاقسي كان تألق في اللقطة الأخيرة. سانتوس عنده الكرة الآن، يبحث عن المساندة يلقاها مع حبيب يقدم القدام، يلعب الباس والسونتراج كان في الدوسيام بوتو بدون عنوان. تمشي كرة الرميات 6 امتار لمصلحة النادي الرياضي الصفاقسي اللي نلقاوه بالقميص الاحمر في هذه المباراة. تمشي كرة عند ادم يبحث عن المساندة، يلقى الباس اون بروفوندور في اتجاه شكون
في اتجاه اللاعب احمد على اليسار يلعب السونتراج في الاكستريور. حمزه مدريدي يلعب الباس مره اخرى، اكرم يصوب الكره على القائم، الكره على القائم يا سريع خالد. تلقى القائم لازم كان محظوظ في الكرة الأخيرة، ترجع الكرة على اليسار عن طريق فوركا وإمارة، يلعب الباس مع سلاح سيف الدين. تبادل الكرات في محور دفاع الترجي الرياضي التونسي اللي كما قلت الحقيقة أفضل دفاع في البطولة الى حد الان. الترجي مقبل ولا بونت وسام، الكونترول كان خطا ومهدي اللومي يتدخل في الكره الاخيره. 22 دقيقه لاعب سكور، مازال 0-0 في قمه مباريات الجوله بطوله تونس كما قلت للبرو كلوبز. حمزه مدريدي عنده الكره الان، يلعب الباس مع ادم في اتجاه احمد فوركا، يحافظ على كورته، يدور يلعب الكره مع خالد في اتجاه اكرم شنيور، يخلي الكره الى مرزوقي ومقطوعه من جانب ايمن حسن سيسي. كورته كانت خاطئه، يقطعها اللاعب عزيز مره اخرى. امير يوسف يلعب الكره في اتجاه ادم. تبادل الكرات ممتاز الحقيقه من جانب النادي الرياضي الصفاقسي. حكيت على ديفونس الترجي الرياضي التونسي اللي ما قبل ولا بونتو منذ انطلاق البطوله، نعم، ولا هدف. كلين شيت يتحدث هذا اللغه اللي يتحدثها دفاع الترجي. حمزه مدريدي في اتجاه اللاعب اكرم، بينه وبين عزيز يتوقع على الجهه اليمين، حاول يمر لكن مقطوعه كره من جانب دفاع الترجي. سانتوس يحاول يحسم الهجوم، سانتوس مازال يحافظ على كوتو، الروبي كان موجود من جانب دفاع النادي الرياضي الصفاقسي. مره اخرى الكره عند وسام على الجهه اليسار، يبحث عن المسانده، يلقاها مع صلاح في اتجاه حسين سيسي، يحاول انه ينفذ اللعبه نتاعو فريق الترجي الرياضي التونسي. مره اخرى حبيب على الجهه اليمين قاعد ياخذ حقيقه في اكثر ليبرتي في الكوتي اوفونسيف. حبيب في هذه اللحظات كره عند خالد، خالد في الكره الاخيره تمشي تنس لمصلحه الترجي الرياضي التونسي. حبيب كره بدون عنوان او عنوانها هو فوركا في وسط الميدان. ادم عنده الكره الان، يحافظ على كورته، يلعب الباس قصيره مع يوسف، تبدا الكرات في جانب دفاع النادي الرياضي الصفاقسي. مره اخرى عند حمزه مدريدي على الباس مع اكرم شنيوري، يصوب والدفاع يتدخل. دفاع حبيبي من الترجي الرياضي التونسي. سانتوس يلعب الباس ديفي في جهه المحور ديفو سلاح، لكن الكره مقطوعه من جانب النادي الرياضي الصفاقسي. مرزا عنده الكره الان، يلعب الباس مع حمزه مدريدي، لكن كورته كانت خاطئه، تمريره من جانب حمزه مدريدي. مره اخرى فوركا في اتجاه حمزه هو ترمومتر اكيد كما قلت بتاع النادي الرياضي الصفاقسي في وسط الميدان. ادم كان اسبق من وليد في اللقطه الاخيره ويحط الكره في التنس. اللعب الحقيقه منحصر في وسط الميدان نظرا للرهان الحقيقه اللي بين زوز فرق كما قلت في قمه اعلى الترتيب، بين زوز من اعرق الفرق في البرو كلوبز. فوركا يبحث عن الكره، يلقى المسانده مع حمزه مدريدي. حمزه ممتاز في المرور، حمزه مره اخرى، مره واثنين، حمزه مدريدي، حمزه بن ابراهيم في اتجاه فوركا على الجهه اليسار. فوركا يخلط على الكره قبل ما تخرج في اتجاه احمد يلعب الكره مع خالد. جول شانيور اولى اهداف النادي الرياضي الصفاقسي في هذه المباراه. واحد بلاش تمريره ولا اروع كانت من مرزا على ما اظن في اتجاه شنيور، اللي ما ينجمش يضيع اوكازيون كيما هذه. هو اليوم على اولى اهداف فريق عاصمه الجنوب في هذه المباراه. واحد بلاش هي السكور، هو شنيور واحد بلاش في الحقيقه اصعب لحظات المباراه. صعيب برشا بونتو انه يقبلوا نفسيا سورتو ملاعبيه الترجي الرياضي التونسي. وفي منذ لحظات اكيد اعلن حكم المباراه على نهايه الشوط الاول بتقدم النادي الرياضي الصفاقسي واحد بلاش، هدف اكرم شنيور. نرجع اكيد مع انطلاقه الشوط الثاني.
رجعنا لكم اعزائي المشاهدين في الشوط الثاني من مباراة القمة بين النادي الرياضي الصفاقسي والترجي الرياضي التونسي. سكور خليناه اكيد في الشوط الاول 1-0 للبيانكونيري. هدف كان عن طريق اكرم شنيور. كيفاش باش تكون ردة فعل الاحمر والاصفر في هذه المباراة؟ هذا اكيد اللي باش نكتشفوه بعد لحظات. التوش كانت خاطئة في اتجاه اللاعب سيف الدين اللي يعمل الديكاشمون. كرة عند حسين السيسي. الحقيقة فما ماركاج كبيرة من لاعبية النادي الرياضي الصفاقسي على حسين. يعرفوا مليح خطورة هذا اللاعب، سورتو كي يمشي يلقى الليبرتي ويلقى المساحات في دفاعات الفرق المنافسة. الكرة ترجع للركنية على يمين الحارس مهدي اللومي. كيفاش باش تلعب الكرة بعد 10 دقائق الحقيقة على انطلاق الشوط الثاني؟ ما شفناش برشا كوره من جانب الترجي الرياضي التونسي في المقابل النادي الصفاقسي. عرف كيفاش يتعامل مع المباراه الحقيقه قبل اللعب في اوقات معينه، لكن عرف كيفاش انه يسجل الاهداف نتاعو. تمشي كره عند حمزه مدريدي في اتجاه احمد يخير انه يرجع الكره في اتجاه فوركا، يلعب الباس اون بروفوندور على اليسار. يا اسبق منه الكره كانت لاعب خالد على ما اظن باش ترجع الكره برميه 6 امتار للترجي الرياضي التونسي. مازن يخير انه يلعب الكره لوطا. سلاح عنده الكره الان. بابو يهز الكرة على الجهة اليمين عن طريق حبيب شنو يعمل؟ يبحث عن المساندة، يرفع هذا الأمتار. حبيب يلقى الباس مع بابو، يهز الكرة مرة أخرى على الجهة اليمين. زرقاء يبحث عن الكرة في اتجاه حسين يمر، لكن كورته بدون عنوان. ترجع مرة أخرى الديجاجمون. فما الحقيقة ربطة نحسوا فيها في دفاعات النادي الرياضي الصفاقسي. تمشي كرة مقطوعه عن طريق ادم اللي يحاول يعمل الديجاجمون، يلقى خالد في الكنترول بصدر ولا اروع من جانب خالد. يهز الكره الامير على الجهه اليمين. عزيز يلعب الكره في البروفوندور. تلقى حبيب ياخذ الكره بالراس والدوسيام بال ترجع عند الترجي الرياضي التونسي. ساعة لعب على انطلاق المباراة والسكور مازال 1-0 كما قلت. هدف أكرم شنيور. حذر يا اللومي من الكرة هذه. ترجع الكرة عند السلاح في اتجاه النقاب والدفاع يتدخل على ما أظن هو وليد. الكرة الأخيرة كانت عنده. ترجع الكرة من جانب فوركا. حوارات ثنائية في وسط الميدان مرة أخرى عند سانتوس عنده الكرة ويقطع الكرة الأخيرة. عزيز مرة أخرى عند الترجي الرياضي التونسي اللي يحاول يضغط في هذه اللحظات، يحاول يخطف بونتو. يقول لك ما نربحش ما نخسرش. هذا شنو يقول أكيد مدرب الترجي الرياضي التونسي في هذه اللحظات. تمشي كرة عند بابو اللي قاعد ياخذ في أكثر ليبرتي على الجهة اليمين. فوركا مرة أخرى عنده الكرة، يلعب الباس في اتجاه أحمد. ممتاز الكرة في اتجاه شكون؟ في اتجاه خالد. حمزة مدريد يلعب الباس بروفوندور 1 كونتر 1. ايش يعمل أكرم شنيور؟ يحاول يتعدى، يلعب الكرة وروترين مرزوقي مرة أخرى. حمزة مدريد يصوب. يو كرة فوق مرمى الحارس مازن. ترجع الكرة مرة أخرى للترجي الرياضي التونسي. وسام عنده الكرة الآن على الجهة اليسار في اتجاه سانتوس اللي ما مسش برشا الكرة سانتوس في المباراة هذه. مرة أخرى يوسف في اتجاه مرزوقي. تاخذ الكرات في محور الدفاع النادي الرياضي الصفاقسي اللي يحاول يمتص غضب الترجي الرياضي التونسي ويمتص أكيد يعني المحاولات نتاع الترجي الرياضي التونسي انه يرجع في السكور. سلاح مرة أخرى عنده الكرة في اتجاه سانتوس قاعد يخرج أكثر باش ياخذ الكرة أون بيفو. ترجع الكرة عند زرقاء على الجهة اليمين. زرقاء يخرج بالباس للباب ويسنتر في الدوزيام بوتو. موجود الدفاع عن طريق أمير. الحقيقة ديفونس ممتاز جدا من جانب النادي الرياضي الصفاقسي، منظم جدا دفاع السي اس اس في هذه المباراه. ترجع الكره عند زرقاء يبحث عن المسانده، يلقاها مع وليد عنده الكره، لكن ايش تعمل يا وليد؟ ايش تعمل يا وليد؟ مش كيما هكا باش تفك شفره الدفاع النادي الرياضي الصفاقسي. مره اخرى عند بابو في اتجاه وليد، يلعب الباس مع زرقاء عنده الكرة الآن ومادي اللومي جرانتي اللومي يقطع الكرة الأخيرة والتصدي ولا أروع من جانب مادي اللومي. يمشي كرة عند حمزة مدريدي عنده الكرة الآن، يحاول يتراوح حمزة مدريدي. أكرم شنيون يلعب الباس.
اثنين بلاش وشكون اللي ورا الاسيست؟ هو اكرم شنيور، هو اللي ورا الاسيست. بونتو واسيست لاكرم شنيور. يلا اعطيوه البلاير اوف ذا مانث، اعطيوه التيم اوف ذا ويك، اعطيوه اللي تحبوا انتوما. اكرم شنيور بونتو واسيست 10 دقائق على نهايه المباراه. 2 بلاش. سيناريو ولا اروع بالنسبه للنادي الرياضي الصفاقسي، سيناريو كارثي للترجي الرياضي التونسي باش ترجع الكره بالتسلل على هجوم الترجي. مهدي اللومي يلعب الكره القدام في اتجاه بابو، تمشي الكره عند وليد، مقطوعه الكره من جانب حمزه مدريدي في الدور الدفاعي. حمزه يهز الكره على اليسار، سلاح في اتجاه وسام. الحقيقه ماناش قاعدين نشوفوا في طريقه لعب معينه من جانب الترجي الرياضي التونسي. عزيز يلعب الكره اون بروفوندور في اتجاه شكون؟ في اتجاه سيف الدين، ياخذ الكره بالراس، حوار خذاه اللاعب سيف الدين. الحقيقه النادي الرياضي الصفاقسي مطالب انه يمسك اكثر اللعب في هذه اللحظات. مرزوقي عنده الكره الان، يلعب الكره في اتجاه خالد يهز البالون على الجهه اليمين. اكرم شنيور، شنو يعمل اكرم شنيور المان اوف ذا ماتش في هذه المباراه؟ اكرم شنيور خذيته بعين تقريبا. اكرم شنيور بس خالطه يقطعها سيف الدين. 4 دقائق على نهايه المباراه، كل شيء مثل ممكن. مازال ممكن انه النادي الرياضي او الترجي الرياضي التونسي انه يخطف على الاقل نقطه التعادل. تمشي كره عند زرقاء، يلعب الكره في اتجاه بابو يصوب، حب يخطر بابو في الكره الاخيره، لكن تلقى حارس كبير اسمه مهدي اللومي. تمشي الكره مهدي اللومي يحاول اكيد انه يربح بعض الثواني في تطيش الكره الاخيره. النادي الرياضي الصفاقسي عنده الكره، يحافظ على كورته. احمد يهز الكره على الجهه اليسار. خالد ولا التاكل كان موجود من جانب الترجي. دقيقه كوقت ضايع في هذه المباراه. حمزه مدريد على الجهه اليسار، حمزه يعمل الفركون، حمزه يحاول يربح بعض الثواني. تمشي الكره مقطوعه من جانب دفاعات الترجي الرياضي التونسي. هو في هذه الاونه بالذات يعلن حكم المباراه على نهايتها بفوز النادي الرياضي الصفاقسي على الترجي الرياضي التونسي بنتيجه 2 بلاش. اهداف كل من اكرم شنيور وخالد. الحقيقه انتصار يخلي النادي الرياضي الصفاقسي مازال في الكورسة من أجل اللقب ومن أجل التتويج في المقابلة الترجي الرياضي التونسي. الحقيقة يعني نقطة قوته اللي هي الدفاعات ما لقاهاش في المباراة هذه. شكرا لكم أعزائي المشاهدين اللي تابعتونا طيلة هذه المباراة. نشكركم أكيد على كل تفاعلاتكم. نتقابل إن شاء الله في مختلف مواعيد الرياضية. نجدد التحية أكيد لأنس اللي أمننا النقل المباشر. نتقابل إن شاء الله في لايفوات قادمين، وتصبحوا على خير الناس كله. باي باي.